حجي صخنه براسي، الرحمة على والديك مال باكر، اي فدوى لعينك. ابو ربد، مو قلت لك عازمك؟ باكر number 1 بالامين الثاني. وين يا الباكر؟ أخوي. وين؟ موجودة بالامين الثانية هاي باكر الشاطئ، تعال. حلو. تعال يا اخوي، تعال. حلو. باوع باوع مراد، باوع مراد، عدنا. اوقف اوقف اوقف، احنا مو متفقين ناكل سوا؟ شو اسوي؟ ما شو هذا كله عافية. ما تستحي انت؟ يابا، صار لي ساعة انتظركم مكان انا انتظر بيكم، تعالوا. انت مو عازمنا غير تنتظر ربعك. انتم صار لكم ساعة ما جيتوا، شو اسوي لكم؟ والله ما تستحي انت. وشنو ما استحي؟ ايش بيك؟ ما قدرت تصبر على روحك؟ جوعان يا اخي، جوعان. إيه. طيب. ولا جوعان. طيبه، يمكن طيبة ابو ربد. لا والله. إيه، طيبة وبيس بيها. تعال اكل، نشوف تعال الاكل اقعد. شلون طيب. اقعد. حتاكل اذا شبعت معده والله. يا اخي، هو شو مبقي بيها؟ ما يخالف، بس خلينا نذوقها. الله شاهد طيبه، مو بس لك، راسي لك، راسي لي، نزل راسين. اكل بالعافيه. راسين حجي، راسين باكر. تعال والله. ابو ربط، باع الباكر. باع اللسان. باع الكولاجين بويا. حمال. حجي صخنه براسي، الرحمة على والديك مال باكر، اي فدوى لعينك، راسين راسين، يلا ابو ربط يلا. عندي.